Agenda santé. في l'agenda santé نستقبلوا العام الجديد باخر المواعيد الطبية والعلمية في تونس وخارج تونس، واليوم باش نحكي لكم على الايام الطبية العاشرة لوداديه اطباء الجربه، la 10e journée médicale de l'AMJ. هذه باش تكون cette rencontre maghrébine بامتياز بمساهمه عديد الدول المغاربيه، موريتانيا، المغرب، الجزائر والشقيقة ليبيا، حول تحت عنوان Covid et post-Covid، la guerre contre le Covid n'est pas terminée. هذا slogan اللي اختاروه. نعاود نذكركم، cette 10e journée لايام الطبية العاشر لوداديه اطباء جربه باش تكون من 5 حتى ل 6 فيفري 2022 بجربه بالجمهوريه التونسيه. اكثر التفاصيل تنجموا تدخلوا تلقاو ال lien d'inscription على ال page officielle فيسبوك لراديو الحياة FM. هذه فيما يخص الايام الطبية العاشرة لوداديه اطباء جربه. كانت هذه agenda santé بالنسبة لليوم. Agenda santé.